حاجه، نهز السنادق وما نبقاش هكا وما نبقاش مدمر باش يدوز عليا انا واحد ما لا اله الا الله. شوف الفراش اصاحبي كيفاش دايرة، شوف الفراش واش هكا في البروديه، وملي كنفيق مع الصباح كندوخ، فهمتيني، فيا الدوخه. دابا كتمشي غير عند بنادم في الزنقة كتبغي غير تاكل شي حاجة ولا كتمشي تطلبو كيهرب منك بحال اللي كيشوفك شفار. ماشي هكاك، حنايا المسلمين ماشي هكا دايرين. بنادم خاصو يكون قلبه شوية فيه الرحمة. رجليا ما قدم يومين تقريبا ما يكليتش، ما كيفاش نوصل باش نمشي عند بنادم نقول له ما لا لا، تمشي عند ال restaurant كيشوف فيك بشي خزره بشي كذا ولا لا. شحال كنتي كتصور في النهار؟ حتى 1000 درهم 80 والو، كاع النهار المكفسه كاع كنجيب 30 40. فينا السوق؟ شنو سميت السوق؟ السوق قرية اركما. معروف عند معروف هذا الريافه كاع كيعرفوا هذا السوق. وجينا فيه، جينا في الفانتوم شي 55 واحد. شحال خلصتي؟ 12 مليون. 12 مليون؟ 12000 اورو. 12000. خلصتيها باش تجي لاسبانيا؟ باش نجي لاسبانيا. دخلت نصلي في مسجد الرابر هنايا في برشلونة، داو لي تليفون وداو لي زبردينه شريتها ب 120 اورو في جيرونا. هادشي داولك في الجامع؟ في الجامع، في قلب المسجد. وكنقول لهم اودي تما لهادوك، كنقول لهم داو لي سبردينه، حتى واحد كاع ما مسوق، فهمتيني. قلت لهم ردوا لي الكاميرا، يقولوا لك ايوا ربي يعوض، ما عطاو لي حتى سبردينه نديرها في رجليا. كلشي بالحفا. بالحفا. نقول لها يماينو يعزن وحشخش مطاس تتار غدا يتسامح هذا مالا تغا وتغا وقدام كيغ باش نحاشي تغا يقتلوا الزود. والله اني الحمد لله عبي قران قتنا بنامتنا تزرخ يخفين وقد تقغن مجهوده يما ان شاء الله ويتينا غير الخير يا رب. تفرجتيش في قناة الغربة ما غتعرفش المعنى الحقيقي للغربه. معكم عبد الرحيم وهذه قناة الغربة. كنتواجد في إل رافال، في اخطر شارع في برشلونة كما تيقولوا، ولقيت واحد الاخ مغربي حر امازيغي ريفي تبارك الله من ناظور. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. خويا قدم لي نفسك، شكون انت؟ محمد قروع من ريفي من قرية اركمان، نواحي الناظور. نواحي الناظور من قرية اركمان. خويا الناظور بعيدة، اش كدير هنايا؟ ايوا المكاتب، هذه هي المكاتب. جينا نافيكيو نصوفيو الوالدين ديالنا ونتصوفاو حتى حنايا، ولكن ما لقيناش، مازال ما لقيناش عاد داك الشيء اللي بغينا، عاد مازال ما كاين عاد والو. خويا محمد شحال هادي وانت هنا في برشلونة؟ برشلونة دابا انا كنت في جيرونا، كنت ضربت تما شي شهرين هاك في جيرونا، ضربتها في الشارع. كنت كنعيش في واحد الباطيمه، في واحد خربه كبيرة، وكنت كنعيشوا فيها انا والدراري، وكنعيشوا مع الطوبات قد هكا وكذا. وانا شحال كان بكم؟ شي 80 90 واحد، مغاربة وجزائريه. مغاربة وجزائريه. انا عايش معاهم، ولكن انا ما كنخلطش مع بنادم، ما بغيتش نتبلى بالبلاوات وكذا. لا تغيب، حنا نرجعوا لذيك الموضوع هذاك. خويا انت قلتي لي ولد الناظور، شحال دابا انت عندك في الغربة؟ شحال في ال total؟ في الغربة دابا عندي شي 4 شهور حتى ل5 شهور. انت عاد جيتي؟ ولكن انا كنت في مليليه، فهمتيني، كنت في مليليه، من تما من مليليه جيت في اللي قلت. واخا حنا جايين. يعني دابا هنا عندك في اسبانيا شحال؟ 5 شهور. هاك 5 شهور. 5 شهور. و انت كنتي في الناظور. كيفاش درتي جيتي لاسبانيا؟ كيفاش جيت بالفانتوم بالفلوس، جبت 12 مليون. بلاتي بلاتي غير بشوية علينا خويا، راك دوختيني. جيتي بالفانتوم داك ال bateau داك السريع، عاودنا خويا. وجينا فيه، جينا في الفانتوم شي 55 واحد. شحال خلصتي؟ 12 مليون. 12 مليون؟ 12000 اورو. 12000. خلصتيها باش تجي لاسبانيا؟ باش نجي لاسبانيا. خويا محمد، واش فكرتي مزيان واش جبتيها فلوس ورقة في وقتها؟ عاود عاود. كنقول لك اللي كاين زعما راه ماشي غير انا، راه الريافه كاملين عطاو 12 مليون، راه ماشي غير انا، راه كاملين صحاب الناظور جاو من الغرب، جاو من فاس، مكناس، تطوان، طنجة، عطاو 12 مليون. هذا الشيء غيبان لك، غيهضروا فيه في التعليقات، هذا الشيء غيقولوا لك عنده الحق، فهمتي؟ راه ماشي اول واحد هو انا، راه بزاف الدراري 12 مليون، كاين اللي عطى حتى ل 14. عجبكم الفيديو، كلشي يدخل عندي، كلشي يدير abonner، تفاعلوا مع القناة ديالي باش كل مرة يوصلكم الجديد.